انا وخبزة الهواء حكاية محبة ما توفيش، غرام وبارشا وصعبين. واليوم اخترت لكم gâteau voyage à la pistache وفيه insert framboise باش تعملوا عليه 66 كيف. باش نحضروا une crème pâtissière toute simple، نسخنوا الحليب، ناخذوا اصفر العظم، السكر والفانيليا، نركضوهم، نزيدوا عليهم نشا، نرجعوا الحليب السخون ونطيبوها فوق الغاز لين تعقد، نزيدوها الزبدة on filme au contact. من بعد نحطها تبرد ساعتين. خرجتها زدتها la pâte de pistache ولا praliné de pistache، نرخفوها بالركاضه، on incorpore délicatement la chantilly باش الكريمة نتاعنا تجينا خفيفة و bien aérée. تو نتعداو la meilleure partie، le montage du gâteau. عبيت la crème في poche à douille et j'ai adoré les petits messages اللي موجودين sur les biscuits نتاع سيده. نغطسوهم في الحليب، une couche de gelée de framboise، la recette تلقاوها تحت الفيديو، et une couche de crème. نكملوا le montage بصفيفه بصفيفه، من بعد باش نحطوهم الوحيدة بجنب الوحيدة في ال moule نتاعنا. le moule لازم يكون spécial cake voyage. دخلوها ال congélateur، من بعد نخرجوها pour pouvoir enlever le tube facilement. نعبيو ب gelée de framboise ونعاود ندخلها مرة اخرى لل congélateur. Pour la décoration، انتم احرار، زينوها كيف ما تحبوا. تنجموا tout simplement تغلفوها بال pistache ولا تحطوا des rosaces كيف ما عملت انا بال chantilly. J'ai floqué mon gâteau بالكاكاو، نزينو avec des framboises fraîches، des pistaches et la feuille dorée، و bien sûr اي حاجة متوفرة عندكم في الدار تنجموا تزينوا بها. وصحة وبشفاء، وان شاء الله ال recette عجبتكم.